مرحبا بكم في هذه الوقفة السريعة مع لاعب برشلونة روني بردكجي الذي سيتوجه اليوم إليكم بالعربي. مرحبا بك روني، شكرا جزيلا. اشرح لنا من هو روني بردكجي. روني، أنا من سوريا. اسمي روني بردكجي من سوريا. أهلي من سوريا. أنا فخور سوري، بس خلقان بالكويت. وإيه، لما كنت 5 سنين رحنا على السويد وعشنا هونيك. وأنا بس بدي أشكر الدول العربية لل support، وسوريا كمان عم يجي لي كثير كثير ناس من هونيك بال social media، وأنا كثير فخور ومبسوط. وإيه، هي أنا. ما هو إحساسك وأنت لاعب لبرشلونة؟ الجميع يتابعك الآن. لا، هذا حلمي. أنا صغير، أنا وأبوي دايما كنا بنحضر برشلونة. نحن دايما كنا fans برشلونة، وأنا صغير دايما كان بيدربني الكرة لبرشلونة. so أنا دايما كان حلمي أنا صغير ألعب لبرشلونة، وأنا كثير مبسوط وفخور أنا هون. دربت كثير قوي لوصل لحلمي، وأنا هلا وصلت، بس هلا بس البداية. وأنا هلا حلمي أفوز جايزة مع برشلونة، نفوز كل ال Champions League والليغا ان شاء الله. ونحن عندنا فريق كثير منيح، مدرب منيح، و yeah انا بتمنى وانا بتوقع انه رح يكون season حلو ان شاء الله. وشكرا جزيلا وفرحانين جدا بك. شكرا كثير. شكرا شكرا شكرا.